بون على بركة الله نبداو التصحيح ديال السلسلة ديال مسيو إبراهيم ديال لي برونش انفيني. ما فيها باس بارطاجيو ما بيناتكم. انا جو سوي سيغ انه مسيو إبراهيم شرح ليكم كنعرفو كيركز على لي ديتاي، ولكن ما فيها باس ان نبارطاجيو لانفورماسيون ما بيناتنا. الوغ étudier les branches infinies de CLF. اول سؤال يقدر يتحط في الدرس ديال لي برونش انفيني هو ليتود برونش انفيني، وهو الموضوع ديال التمرين الاول في السلسله ديال تمسيو ابراهيم. الا لاحظتوا في السلسله راه بيداغوجيكمون راه محطوطه مزيان، يعني بالترتيب ديال الدور ديال الاجزاء ديال الدرس. كل جزء ديال الدرس محطوط فيه تقريبا تمرين ومتابعين فيما بيناتهم، تمرين تابع تمرين على حسب التوزيع ديال الاجزاء ديال الدرس. نبداو بالجزء الاولاني هو ليتود برونش انفيني. قلنا étudier les branches infinies de CLF الا ما عطاوناش dans un point، الا ما عطاوناش في نقطه، الا ما عطاوناش ليتود برونش انفيني في نقطه، راه المطلوب منا ضمنيا اننا ندرسوها عند مجموعه ديال التعريف. في المجموعه ديال التعريف الا ما عطاوناش مجال ندرسو فيه لي ليميت او بورن فيه هو بالخصوص ان انترفال، ولا ما معطيناش دي بوين ريفيرونس في السؤال، مثلا étudier les branches infinies de CLF quand f tend vers l'infini ou bien quand f tend vers x0 ou bien الا ما مطلوبش منا راه هاد السؤال الضمني هو خاصك تقلب بعدا على مجموعه ديال التعريف ديال كل داله، عاد تبدا تشوف لي برونش انفيني عند لي بورن ديال هذيك مجموعه ديال التعريف. على بركه الله السؤال التمرين الاولاني نبداو سؤال بسؤال. راينا السؤال الاول if les x est égal à 2x au carré moins 1 على x au carré moins 1، شي كيعني انه التالي f كتساوي x appartient à R tel que l'image de x اللي هي f ل x appartient à R. يعني باش هاد الحالة انها تكون تنتمي ل R خاصنا نحققو الشرط تاع انه المقام اللي كاين في الدالة كيخالف الصفر، يعني x à la puissance 2 moins 1 différent de 0. C'est-à-dire tel f x appartient à R tel que الله يخليكم هنا راه اللي ما بانتليش متطابقة هامة وما عرفش كيفاش ينزع، راه ما يمشيش يدير في دالة من هذا الشكل هذا، ما يمشيش يدير، نكتبها لكم بالستيلو احمر، ما يمشيش يدير x est différent de 1 c'est-à-dire x au carré différent de 1 c'est-à-dire x différent de 1. لا راه خطأ، هذا راه النص ديال الجواب، راه ماشي جواب كامل. دوغينافون بعدا باش تبان لينا داله من الدرجه الثانيه خاصنا نتوقعوا انها عندها جوج ديال الحلول، حتى الا ما بانت ليناش متطابقه هامه. راه ما نمشيش ندير هذا الحل الساهل السريع اللي كيبان مخرجني، راه خطا، راه ما مخرجنيش، راه هذه راه متطابقه هامه كتكتب على الشكل ديال x au carré moins 1 au carré différent de 0. C'est-à-dire x appartient à R tel que x هذه a au carré moins p au carré, c'est-à-dire a moins p fois a plus b différent de 0. نشوف من مورا هاد المرحلة، هذا قلنا خطأ، نمشيو من مورا هاد المرحلة نحلو هاد المعادلة. قلنا x موان نحلوها كأنها كتساوي الصفر باش ندرسو الحالات اللي كتخالف فيهم الصفر، بلس 1 لا ميم ندرسوها انها كتساوي الصفر، يعني واحد فيهم كيساوي الصفر يكفي
انه بيناتهم الضرب، يعني واحد فيهم يقدر يكون كيساوي الصفر اولا بجوجهم كيساوي الصفر. حنا نحطوا جميع الحالات، يعني اكس موان 1 est égal à 0 ou x plus 1 est égal à 0. هادشي كيعني x est égal 1 ou x est égal moins 1. يعني فاش كتكون كتساوي الصفر هنا راه هادو هما لي بوين اللي كتخالف فيهم الصفر. يعني ديل اف غيكون كيساوي ار موان لا دوبلي موان 1 و 1 اللي لقينا هنا بحال المعادله راه هما اللي غنلقاو هنايا ناقص واحد و واحد. يعني ديل اف كتساوي ار منقوصه من هاد جوج ديال لي بوين، من هاد جوج النقط، اولا على شكل مجالات موان لانفيني بلس لانفيني ناقص واحد و واحد. هنا يخالف خارج، هنا يخالف خارج، خرجنا هاد لو بوين وخرجنا هاد لو بوين. جهة لانفيني بلس لانفيني موان لانفيني توجور راه كيكون مفتوح، يعني ديل اف كيساوي على شكل مجالات. هاد الهضرة هادي كتعني انه ديل اف كيساوي على شكل مجالات موان لانفيني حتى ناقص واحد خارج اتحاد ناقص واحد حتى الواحد خارج اتحاد واحد حتى بلس لانفيني مفتوح. هذا هو الديل اف. من مورا ما نساليو الديل اف عاد نبداو لي ليميت او بورن اللي عندهم غندرسو غادي نديرو ليتود دي برونش انفيني. كي قلنا انه اي تمرين فيه ايتودي لي برونش انفيني ما مطلوبش منا دون ان بوين ولا سوغ ان انترفال ولا ما معطيناش مجموعه ديال التعريف، خاصنا نعرفو اصلا خاص ديك المجموعه ديال الداله خاصنا نديرو ليها المجموعه ديال التعريف، حيتاش لي برونش انفيني كيكونوا في النهايات ديال المجموعه ديال التعريف لي ليميت او بورن. دابا عاد غادي نديرو لي ليميت او بورن ديال كل وحده على حده، كل وحده فيهم على حده. يعني غادي نديرو ليتود برونش انفيني عند لانفيني وعند واحد اغوش ناقص واحد اغوش ادغوات، عند واحد اغوش ادغوات عند بلس لانفيني.